Recording in progress. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم تر. Don't stretch the ra because it's from the movements. Movements mean زبر زي البيش. كيف فعل ربك. When the ra has a fatha zabar, so it will be read full in sound. ربك بأصحاب الفيل. ألم يجعل دو قلقلة. يجعل كيدهم في تضليل. وأرسل sound of whistle in the scene صاد and za. وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل. وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. صدق الله العظيم.